السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نقترح عليكم وصفة رائعة. الفلون كريم كراميل، بلا فران، ما غاديش نحتاجو في هاد الوصفة الباماغي. يعني هاد الفلون صراحةً كيطيب غير بالبخار، كنديروه في الكسكاس، كيجي رائع وناجح 100%. نتمنى ينال إعجابكم وتجربوه، خصوصًا دابا حنا في شهر رمضان، توجدوه للسحور، كيجي رائع وزوين بزاف. غادي نحتاجو في هاد الوصفة كما كتشوفوا 4 بيضات، الكراميل نحتاجو ليه كأس السكر، نصفية الحليب، 2 فاني، وغادي نحتاجو 3 د المعالق ديال السكر، غادي نحتاجهم للفلون. وغندوزو دابا للطريقة إن شاء الله. في كاسرولة غادي نصبو فيها السكر، غادي نحطوها فوق نار مهيلة، ما خصوش داك السكر يتحرق لينا، خص نار مهيلة، وغادي نحطوه فوق النار. دابا غادي نصبو الحليب في كاسرونة تانية، وغادي نحطو هاد الحليب فوق النار عاوتاني، باش يغلى. فغادي نحطو البيض في آنية، وغادي نديرو عليها السكر. أنا درت 3 د المعالق، كيجي هو هداك، ماشي حلو ماشي مسوس، كيجي هو هداك. وغادي نزيد الفاني، وغادي نحرك حتى يذوب داك السكر، ونخليه جانبًا. ها كما كتشوفوا معايا، راه الكراميل ولا كيتكون، يعني قريب كما كتشوفوا. يعني في هاد الأثناء نقدروا نحركوه، يعني قبل ما يتشكل لينا واحد شوية ديال الكراميل من الجنب، ما غاديش نقيسوه حتى نشوفوا بان لينا كيتكرمل، عاد نبقاو نعاونوه بملعقة خشبية حتى نتحصلوا على الكراميل كما كتشوفوا. راه ما بقى ليه والو يوجد معايا، ما خصوش يعني النار مجهدة، نار مهيلة بزاف. هو الحليب راه نقصت عليه وراه خليته يفيض، وبعد ما وجد الكراميل كما كتشوفوا، ها هو الكراميل ما شاء الله الريحة ديالو زوينة. وغادي نصبوه في زلايف اولا يعني اللي موجود. تقدروا ديروا يعني الفناجين ديال القهوة. غادي نحرك شوية البيض، هو الحليب بعد ما فاض، غادي نبقى نزيد غير شوية بشوية، يعني ما خصناش نزيدو الحليب مرة واحدة، يعني نزيدو غير شوية بشوية باش داك البيض يعني يستحمل ديك الحرارة ديال الحليب كما كتشوفوا. حيت إلا زدنا الحليب هو فايض مرة واحدة، داك البيض غادي يطيب. خص غير بشوية بشوية كما كتشوفوا. تبعوا الخطوات غينجح معاكم هاد الفرو 100%، والوصفة راه ناجحة، وحنا كنحركو بالضراب اليدوي. ودابا غادي نصبّو الفلون ديالنا على الكراميل اللي كاين في الزلايف. وفي هاد الأثناء غادي أنا راني درت الكسكاس، درت فيه الما وراه كيغلي، يعني خاص فاش نحطّو هاد الزلايف في الكسكاس خص يكون الماء كيغلي باش ما ياخدش معنا الوقت بزاف. يعني ديك الكشكوشة اللي كاين فوق الفلور خصنا ما نديروهاش، نحيدوها. ودابا بعد ما عمرت الزلايف راه عطاني أنا 5 ديال الزلايف، وغادي نغطيهم دابا بلاستيك الغذائي كما كتشوفوا. خص ضروري بلاستيك الغذائي حيت ونزيروه مزيان من الجوانب باش ما يدخلش لينا داك البخار في الداخل. خص نمنعو البخار يدخل الفلون. ودابا بعد ما ساليتهم غادي نحطهم في الكسكاس.
ونسد عليهم، وغادي نحسب ليهم ال10 دقائق حتى ل12 دقيقة. أنا صراحةً خليتهم شي 12 دقيقة، يعني عندي هاد الكسكاس زعما ما كيخرجش البخار مزيان. المهم بعد ما دازت المدة كما كتشوفوا، دابا غادي نحطهم جانبًا حتى يبردوا شوية. بعد ما بردوا، يعني أنايا صراحةً دابا باقي شوية سخونين يعني دافيين، ما خليتهمش يعني يبردوا تمامًا، باش نوري لكم النتيجة كيفاش جا. صراحةً راه كيجي عاقد، كيجي رائع. غادي نهزو واحد الزلافة وغادي ندوزو الجوانب بسكين. دابا غادي نقلبو في صحن تقديم، وغتشوفوا معايا النتيجة ديال هاد الكريم كراميل. كريم كراميل بدون بماغي بدون فرن، ها هو كما كتشوفوا معايا كيجي رائع بمعنى الكلمة. كيجي عاقد وكريمي صراحة. ما كاينش الفرق بين كريم كراميل ديال البخار وديال بماغي. النتيجة هي غير دابا هاد الطريقة كتجي ساهلة وفي المتناول، وكيوجد في رمشة عين. كما كتشوفوا كيجي عاقد، وانا قلت لكم راه عندي هاد الفلو باقي دافئ، يعني الا كان عاد برد راه كتر عاد تكون النتيجة احسن. باقي دافي شوية. هي النتيجة كما كتشوفوا. نتمنى تنال اعجابكم وتدعموني في القناة بالاشتراك واللايك، وشكرا والى اللقاء، مع السلامة.